بزاف ديال الناس كيسولوني على المعيشة في ماليزيا، شحال غيخاصني في الشهر باش نعيش. هاد السؤال هذا ما نقدرش نجاوب عليه، يعني حيت كل واحد والمصاريف ديالو وكل يعني على حساب الاحتياجات ديالو. هادشي علاش غادي ندير لكم اليوم واحد الفيديو على الاسعار، يعني من A حتى ل Z. غادي نتفق معكم على حاجة واحده، ان 1 رينجت كيساوي 2 دراهم فاصلة 13. ملي غنولي نقول لكم انا الاثمنه غادي نقول لكم فقط ب2 دراهم، يعني ما غاديش نبقى نزيد هذيك 13. حيت غادي ثاني حاجة غادي نصور من واحد سوبر ماركت اللي قريب ليا، اللي تقريبا انا كنسكن في هاد العمارات هادو، يعني وانا غادي نمشي لواحد السوبر ماركت كاين هنايا، يعني ماشي شي بلاصة اللي رخيصة بزاف. هاد ال supermarché اللي غنصور منه ماشي هو ارخص حاجة كاينه في ماليزيا هنايا، يعني هو الاسعار ديالو متوسطه تقريبا. باش نكونوا يعني نقول لكم شنو غادي يكون في هذا الفيديو. اولا غادي ندوزو الاسعار ديال الخضر والفواكه، من بعد غندوزو الاسعار ديال اللحوم، الدجاج وهذا الشيء، من بعد غادي ندوزو الاسعار ديال المعلبات وما الى غير ذلك. اجي تشوفوا معي الاثمنه هنايا ديال الخضره. غنبداو بالبصله. البصله تقريبا دايرة 6 دراهم الكيلو، ولا بغيتي تشري شاصيه، ولكن احسن حاجة تاخذها الكيلو. الثومه دايرة 16 درهم الكيلو. البطاطا كاينين اثمنه بزاف يعني مختلفين. هنايا هاد الماركة دايرة 6 دراهم، كاينه ماركة هادي دايرة 14 درهم، كاينه هاد الماركة هادي، تخيل معايا، البطاطا هادي دايرة 30 درهم، هادي 30 درهم، هاد الماركة هادي 20 درهم. تخيلوا معايا هاد الماركة هادي، ولكن هادي جاية مستورده من استراليا. هاد الماركة هادي اللي بطاطا صغيره، انتم تشوفوا شوف شحال دايره، 23 رينجت اللي هي 46 درهم. هاد البطاطا هادي بطاطا حلوة 20 درهم، ها هي 20 درهم، 20 درهم. هنايا كاين ال partie ديال les fruits، الاثمنه ديالو اللي هي 8 رينجت اللي تقريبا 16 درهم او لا 17 درهم تقريبا. كما قلت لكم في هذا السوبر ماركت ماشي هو ارخص حاجه، يعني هنا الاسعار زايدة شوية على يعني باقي الاماكن الاخرى. هنا بالنسبة للتفاح والميكا وحده ابتداء من 26 درهم. هنا باش تعرف يعني l'avocat وحده 10 دراهم. شوف الاسعار، غير حبه تقريبا 6 دراهم الحبة وحده. اجي تشوفوا الليمون، ولكن دابا الاسعار هادو كلهم يعني هادو مستوردين. مثلا هاد الليمون هذا مستورد من South Africa، يعني من جنوب افريقيا، هذا 40 درهم الكيلو. يعني غادي تصدم في الاسعار، ولكن لا مشيتي يعني الاماكن اخرى غادي تلقى شي حاجة مرخص. وهنا غادي تلقى واحد الفواكه يعني تقريبا اللي غادي تكون عمرك شفتي، مثل بحال هذه تتسمى الجوافه، 20 درهم للكيلو. بالنسبة لهنا المطيشه، مطيشه دايرة شي 8 دراهم للكيلو. خيار داير تقريبا حتى هو 8 دراهم للكيلو، ها هي 3.69. هنا عندهم الدنجال فيه بزاف ديال الانواع، هذا داير تقريبا 25 درهم الكيلو ولا 26 درهم. هذا اللي ما عرفتوش شنو هو، واش لفت، داير هذا 8 دراهم الكيلو. الدنجال هذا النوع هذا داير تا هو 16 درهم الكيلو. هادي ما عرفتش، ولكن كيطيبوا بها هنا بزاف، دايرة 8 دراهم الكيلو. شوبينيو صراحة ما غاليش بزاف، 8 دراهم من هاد ال paquet هادي. tomates cerises 12 درهم من هاد العلبة هادي. يعني الفواكه الماليزيه اللي غتلقى رخيصة هي في البنان، وهنا بالنسبة للسويهله اما انواع اولا البطيخ، كل واحد شنو كتسميها، الكيلو دايرة 13 درهم الكيلو. هاد النوع هذا هادي دايرة تقريبا 20 درهم الكيلو. ها هي هذه حتى هي فاكهه، هذه من اغرب الفواكه اللي جربت، دايرة تقريبا 22 درهم الكيلو. وهنايا الدلاع، شوفوا الدلاع هنا سبحان الله كي داير، اللون ديالو صفر، 8 دراهم الكيلو. شوف هذه الفاكهة هذه من داخل بحال الحامض، ولكن شوف الثمن ديالها تقريبا 50 درهم الحبة هذه 50 درهم. اوه الدلاح العادي داير 8 دراهم الكيلو. بالنسبة قلت لكم هاد السوبر ماركت فيه شي اثمنه اللي تيكونوا غاليين بزاف، ولكن يعني شوف واحد الماركة ديال العنب كي دايرة، عندها الحبة صغيرة دايرة عرفتي غادي تصدموا في الثمن اللي كاين هنايا. هاد الثمن هادي دايرة 60 درهم، والكيلو دايرة قريبه دايرة 185 رينجت، يعني قريبه ل 200 درهم، قريبه ل 200 درهم مغربية، ولكن هادشي راه مبالغ فيه. دابا سالينا مع ال partie ديال les fruits و les légumes، يعني سالينا مع ال partie ديال الخضر والفواكه. غادي نمشيو نشوفوا اللحم والدجاج شحال داير في هاد السوبر ماركت هذا. بالنسبة خيزو، هنا خيزو كتاخذوا لهاد بحال هاد الشكل هذا، يعني ما كتاخذش الكيلو، قليل فين تلقى les supermarchés اللي فيهم الكيلو. هاد ال paquet هادي دايرة 6 دراهم، فيها تقريبا 4 5 الحبات. هنا الاسعار ديال عندك الخص، كاين بزاف ديال الانواع ديال الخص تقريبا، ابتداء هنايا الاثمنه ابتداء من 15 درهم يعني الحبة هنايا. دابا غنمشيو ل partie ديال غنمشيو ندوزو نشوفوا الاثمنه ديال اللحوم ونشوفوا الدجاج والحوت وكاع هادشي اللي داخل مع اللحوم. غادي نبداو باللحم. اول حاجة كاين اللحم يعني اللي تيكون مجمد، تقريبا مثلا هذه فيها اكثر من كيلو و100 غرام، دايرة 70 درهم. هذه دايرة هذه فيها كيلو ديال اللحم، يعني كيلو بلا عظم بلا والو، داير 46 درهم، قل من 50 درهم هذا الكيلو هذا ديال اللحم. هنا هادو فيليات شي يا ال filet واقيلا والله ما عرفت داير بعدا شي شحال، داير شي 70 درهم، 70 درهم هاد جوج طروفه. هنا اللحم اللي مجمد تلقاه رخيص مقارنة باللحم اللي تيكون، يعني اللحم اللي تيكون طري. هنايا هاد الاثمنه ديال الحوت، عندك هنايا المحار ولا بوزروق 20 درهم لهاد ال paquet هذا، حتى هذا 20 درهم. غندوزو للدجاج. عندك مثلا بحال هاد الدجاج هادي تيكون صغير، داير بحال هادي دايرة 26 درهم. وهنا الا بغيتي تاخذ يعني باغي تاخذ غير الصدر مثلا، هذا نص كيلو ديال الصدر داير 28 درهم. كاين دجاج كبير مثلا هادي فيها كيلو ونص اللحم، دايرة 60 درهم او لا 62 درهم. هادي كفته، هادي دايرة 42 درهم، فيها 358 غرام. وكاينه حتى الكفتة ديال الدجاج تقريبا 20 درهم، 20 درهم 300 غرام. هاد النوع هذا داير 140 120 درهم تقريبا. هاد الحوت هذا داير 22 درهم الكيلو، هذا داير 32 درهم الكيلو. السردين ما كاينش. شفتوا معايا لحد الان شفنا اللحم والدجاج والخضره. بالنسبة لل dessert في هذا السوبر ماركت غالي بزاف، يعني ال dessert غتاخذوا من بلايص اخرين مثلا. مع يعني في الفيديوهات الجاية ان شاء الله نوريكم الاماكن اللي تكون فيهم ال dessert رخيص، ولكن انا جيت لهذا السوبر ماركت باش نصور لكم كل شيء، يعني باش تكون فيديو شامل الى الاثمنه كاملين وتاخذوا فكرة عامة. وبالنسبة للحم يعني اللحم طري هو اللي غالي وزيد في الثمن. Wait, are you a YouTuber? Yeah. Hello. Nice How to are meet you? you. Nice to meet you. Hello, bro. Where are you from? Oh, Korea. Korea. Yeah. Nice to meet you. Wait, I'm from China. Yeah, from China. Yeah. Nice to meet you. كما تعرفتوا معايا على اصدقاء جداد، هذا from Korea, China. China. 안녕하세요. Say like hello in Morocco. مرحبا مرحبا in Arabic. مرحبا. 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 لاباس؟ مرحبا. لاباس؟ مرحبا. لاباس. Do subscribe and Okay. Yeah, subscribe. Do subscribe. Do subscribe. Yeah, thank you, bro. See you. See you. كما شفتوا تعرفت على ناس جداد، قالوا لي واش انت YouTuber؟ قلت لهم YouTuber، بقينا داوين شويه. شي واحد from China، واحد from، جوج from China، واحد from Korea، كيقراو هنايا. دابا غادي نخليكم تعرفوا معايا على الاثمنه ديال الزيوت والارز وهادشي. عندهم هنا الروز بواحد الكمية اللي كبيرة بزاف. حتى هنا لاحظت ان الخضر ما كاينينش بحال عندنا هنا في المغرب وهادشي، عندنا خضرة بزاف وهما كيستهلكوا الروز اكثر، يعني المائدة ديالهم كتكون من الروز بزاف. زيت العود، زيت العود دايرة 100 درهم، 106 دراهم. هذه من اسبانيا، هذه نوع ثاني extra light، داير تقريبا شحال داير؟ 72 درهم، داير هذا 72 درهم ليترو. هاد ديال نوار الشمس داير 30 درهم ليترو، اكثر من ايترو. ليترو دايرين الكيلو هما، يعني الليترو فيه 1.1 لتر. هنايا 32، هنايا داير 34. الاثمنه يعني مختلفة ابتداء. مثلا هاد البيدوزه هادي ديال الزيت دايرة 72 درهم، يعني الا بغيتي تقتصد كل ما كان الحجم كبير غطلع لك رخص. هنا غتشوفوا معايا، غادي تبدا تشوفوا معايا الانواع ديال الروز اللي كاينين ابتداء من 12 درهم والتطالع. الماركة اللي مزيانه دايرة هذه 15 درهم تقريبا. الروز كاين بواحد الكثرة اللي بزاف، يعني اول مرة جيت دخت ما عرفتش شنو ناخذ، يعني كتلقى الانواع بزاف، ولكن احسن ماركة اللي هي بسماتي. ما عرفتش واحد الماركة اللي كناخذ فينايا هي هذه دايرة هنايا 100 درهم، ولكن كناخذها من واحد البلاصه، كناخذها غير هذه هنايا دايرة 5 كيلو ب 100 درهم، ولكن انا كناخذها من واحد البلاصة ب 80 درهم تقريبا. يعني هذا الشيء علاش قلت لكم هذا السوبر ماركت، باش تاخذوا غير فكرة على الاثمنه اللي كاينه. غتشوفوا معايا الاثمنه ديال البيض. البيض يعني في ماليزيا الاثمنه ديالو معقولة بزاف. هنايا كاين بلاطو 11 40، يعني واحد 23 درهم هاد البلاطو ديال البيض. هنا كاين تقريبا 10 10 ب 15 درهم. يعني ديما كنقول لكم يعني اللي باغي يقتصد. هنا كاينين بعض الاغراض ديال ال kitchen، يعني المطبخ، هادو اللي كتحط فيهم باش الا كنتي كتقلي ولا شي حاجة مثلا. هاد الاثمنه هنا ابتداء 15 درهم. هادو يعني اللي تكون فازق كاغط، هذاك فازق ما عرفتش شنو السمية ديالو، ولكن داير تقريبا 30 درهم. هذا داير 40، هذا داير 30. هادشي اللي كاين هنا. الا خديتي، شوف ديما ملي كتاخذ الحجم كبير كيطلع لك الثمن رخيص. partie هنايا اللي فيها جافيل، فيها كلشي، مواد ديال التنظيف. هذا جافيل داير تقريبا 10 دراهم ولا 10 دراهم. هنايا كاين ثاني كروه، هذه 40 درهم. هذا بحال اتشي، هذا داير 40 درهم هذا، ولكن كاين ماركات اللي رخص. هنايا تبغيو تدخلوا هنا، ها باش نقول لكم واحد المعلومه، بالحاجة الحرام تيكونوا كاتبين عليها يعني wine and هنا يكونوا كاتبين لك no حلال، كاتبينها في الجهة اللي من لهيه. هنا كاين فقط الشراب والحم ديال الحلوف، باش راه يعني هنا الحاجة الحلال ما غاديش يعني تبقى تقل تسول واش حلال ولا لا. الحاجة اللي حرام راه كاتبينها حرام. هنايا المشروبات، غندوز لهادشي ديال المشروبات. عندك هنا عندهم مشروبات بزاف، يعني غادي تدوخ. ابتداء غنقول لكم ابتداء من 3 دراهم والتطالع. هنايا هادشي ديال les pâtes، هادشي عمرني خديته. تخيل معايا انا هو الطالب الوحيد اللي مغترب وما كناخذش هادشي هذا، عمرني جربت نطيبو. هادشي داير 20 درهم هاد الباكيه هادي. شحال فيها تقريبا؟ فيها بزاف، يعني هادشي رخيص ولكن ما عنديش انا معاه، يعني انا كنبغي الحاجة اللي تكون ثقيلة. ها هي كاتبين عليها no حلال. هنا كاين هادشي ديال العواصر، يعني عندهم هنا ال qualité في العواصر، يعني الا لقيتي عصير راه كتشرب عصير ديال بصح. هنا بحال هذا ديال المونغ تقريبا 20 درهم. هذا بحال الجيطوس ديالنا ديال المغرب. وسميتو تويستر داير 12 درهم. الحليب، الاثمنه ديال الحليب هنا كتختلف. مثلا كاين هنا غاد الحليب ديال بريطانيا، هذا داير شي 16 درهم، وكاين ماركات اخرين اللي داير قل منه. هذا حليب تقريبا ماليزي داير شي 14 درهم، والاثمنه كتختلف. حليب مخلط وشوكولات داير 17 درهم. الاثمنه ديال عندك هنا الفرماج، الزبده، كلشي كاين هنا، كلشي ابتداء، هنقول لك ابتداء من 20. ارخص حاجة غتلقاها هنايا ب 20 درهم وانت طالع، حيت كتلقى الزبدة النباتية، الحيوانيه، اي حاجة كاينه. فرماج ها هو La Vache qui rit، La Vache qui rit، La Vache qui rit داير 25 درهم، هادي غير 10 الحبات تقريبا، 8 الحبات. كاين بزاف اللي عزيز عليه هادشي، ولكن انا ما عنديش معاه. كاين ماركات بزاف، حار، كلشي. يعني الاثمنه ديال الشوكولاته، ولكن عندهم يعني الشوكولاته، تلقى الشوكولاته، يعني النسبة ديال الشوكولاتة طالعه، ماشي غير سكر. هذا تقريبا 60 درهم، هذا الطابليت هذا 60 درهم. هاد الطابليت هذا داير 200 درهم، 200 درهم. كما كتشوفوا هنا معايا بعض الفواكه اللي تكونوا معلبين من هنايا، هذه كتسمى jackfruit، ما عرفتش شنو السمية ديالها بالعربيه، ولكن واحد الفاكهة مشهورة عندهم هنايا، باقي عمرني جربتها ولكن غنجربها ان شاء الله. هنايا البابايا، هذه dragon fruit، هذه هي الجوافه اللي قلت لكم في الاول كي دايرة من داخل. وهنا كاين noix de coco، ال noix de coco تقريبا داير 12 درهم، 12 درهم. وهادشي هذا تقريبا اقل حاجة دايرة هنايا 12 درهم حتى ل 20 درهم في الاثمنه. يعني اللي ما عندوش الوقت باغي ياخذ شي حاجة مزروب ياخذ بحال هادو مزيانين. هنايا هادشي ديال les pâtes تقريبا 10 دراهم، هنايا 10 دراهم، لا هنايا 8 دراهم، 8 دراهم نص كيلو. هنايا les pâtes كاع الانواع فيها، وهادو des sauces لا بغات ديرها معاهم، مثلا هادي الصوص ديال سباكيتي هادي 10 دراهم، وهادي دايرة 14 درهم. هادي صوص بيضاء وهادي صوص طوماط. هذا ماشي شراب، هذا غير الاخر بحال ال sirop. بالنسبة للاثمنه هنايا هادشي ديال المناضه والماء، بعدا الماء هاد القرعة هادي دايرة 3 دايرة شحال؟ 3 دراهم تقريبا، هادي 3 دراهم. وهادي هذا mineral water داير 6 دراهم، ماء معدني، قرعه صغيرة، هاد القرعة هادي داير 2 دراهم. و غتلقى هنا شي مشروبات، شوف مثلا هادي ديال الدلاع كي دايرة، هادي دايرة 8 دراهم، اغلى من الكيلو ديال الدلاع. ديك بحال كوكا ماك كيك دايرة 8 دراهم، هادي باك كيك، هادي ماك كيك، وهادي باك كيك 8 دراهم ونص اولا 9 دراهم. هادشي ديال الكانيط، هادي كانيط دايرة 4 دراهم، 4 دراهم، 3 دراهم ونص، 3 دراهم ونص. يعني الاثمنه متفاوتة شوية. كما شفتوا معايا في هذا الفيديو حاولت نعطيكم واحد الفكرة على الاسعار هنايا، ولكن كتوضيح كما شفتوا معايا الاسعار هنا طالعين بزاف، ماشي طالع في شي حوايج طالعين هنا، يعني كناخذ فقط 2 ولا 3 ديال الاغراض من هنايا. ولا كان عندك اي سؤال يعني على ماليزيا، اي حاجة فيها، خلي لي فقط في التعليقات وغادي نجاوب عليه، نقدر نجاوب عليه ولا ندير عليه فيديو على حساب المتاح. وبالتوفيق للجميع، وما تنساش تخلي معاك واحد follow، like و comment، يعني باش تشجعني وتدعم هذا المحتوى هذا، ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.